مساء النور عليكم، مساء الخير، مساء الخير كل الجزائريين. وش راكم؟ لاباس؟ ما عليكمش؟ خاصة هذه الأيام أنا كنت من المتابعين برك على نتفرج برك في لافولي لافولي ولا غاش تاع هادوك لي فوازان تاع لا سالتي دي فوازان اللي قدامنا. ايه بصح كل شي شويه بصح. راني تشوكيت، راني شفت واحد لي فيديو قسما بالله غير تشوكيت، شوكاوني بصح. قبل كل شيء اني رايحه نشكر بزاف بزاف بشرى الماضي. ما زلت نقدر نقولها ابليس المراك نورمال. نشكر ابليس المراك هو وخاوته هذوك بعد اصحاب قنوات تيك توك. حسن المراكي هذاك حسينه بلوتو الى كليك هذيك بات كوم لوي. نشكرهم بزاف على بالك بلي حنا الجزائريين ما كناش نعرفوا صح المراكه. نشكرهم على خاطرش يعني فريمون هما لي غراس على بروفوكاسيون حنا ولينا نعرفوا المراك، ولينا نبحثوا ابخي 60 نقدروا نقولوا. وحنا في الدحر يدحروا فينا، يفتنوا علينا، يكذبوا علينا، يدهيونا المكائد بكل من عندهم، يعني كانت متخبيه بصح دركا هذا ولينا نشوفوا. وثانيا يعني فريمون سي العصابه هي سبب لا نون ديكوفيرت تاع هذا الشعب. نقدر نقول هما العصابه اللي كانت حاكمه في الجزائر خلاتنا على بالك ما نعرفوش هذا الجنس هذا. بصح سي غراس ابليس المراك بشرى ولينا نعرفوا بوسك هي انو بروفوك، وحنا اون دوا لوي ريبوندر بالمزبله تاعهم بعد. الحمد لله يا ربي ولينا هذا ولينا نعرفوا، هما يعرفونا اكثر. صح بوسك هما عندهم 60 سنه، هما يعني هما يحفرونا. المهم يحفروا ويشوهوا كلش. ربي يد ربي فوق الايادي بكل. ما سموهمش لي مالونيت بوغيان، مي درك سي يقدروا يزيدوا يسميوهم ابشع الاسماء. يقدروا فريمون يكلاسيوهم في دي سيت لي فريمون تاع ربي بقص تاع جنس غريب على الكره الارضيه، نظرا لما يحمله من الاحقاد ولجميع الدول. نقدر نقول حنا الجزائر سي بيغ، على بالنا باللي امر تاع غيره وحسد وبخل وكل هذه الامور معروفه عرفناها دركا سي بون. مي ميم مع الدول الاخرى العربيه بيسكو ناكرين الجميع تاع الدول العربيه بكل سي دي بروفيتور. شوف يصوت سور لوكازيون يبروفيتيو ومن بعد يوليو يشتموا الدول اللي عطات لهم اليد واللي ساعدتهم هكذا. سي ابا عن جد هذه المهلكه والخيانات تاعها العظمى. بصح يعني فريمون حبيت نقول لكم على لي فيديو اللي شفتهم درك راني تشوكيت. الجنس هذا واش يعني وصل حتى مع الاسماك سبحان الله، مع هذيك لا غاي هذيك اللي يقولها سمك لا غاي انفا. شوفوا يعني فريمون اني تشوكيت، مخي حبسهولي هذا الجنس هذا. هادو بشر ولا واش؟ هادو بشر، هادو كنا احنا نايمين على ودنينا صح. الله لا انا ما نسمحش للعصابه بويسك بسببها كنا نايمين، بسببها نومونا في الجنب هذا. احنا ندخلوا ونحوسوا ونديو لهم فلوسنا ونعاونوا فيهم وهما يعني فريمون هذا الجنس هذا احنا نتعاملوا معاها من المستحيلات. انا والله نطلب على المستوى تاع الدوله تاعنا للرئيس راه يغلط غلطه كبيره كون يتحلوا الحدود. احنا نخافوا على اسماكنا ونخافوا على على الباعوض تاعنا وعلى الذباب وعلى القطط وعلى الكلاب وعلى، فما بالك احنا البشر واش يديروا لنا هادو لي زاسوافي هادو لي زونغاجي هادو واش يديروا لنا. الله يسترنا الله يسترنا. سي غراس ا فوتر بشرى، سي غراس ا فوتر ابليس لي فريمون كشفكم. قدمت لنا خدمه كبيره للجزائريين. الجزائريين كانوا نايمين ما على بالهمش كومبليتمون. حنا دائما حنا نضحكوا ونمرحبوا هذيك، مي سي ترو الجنس هذا ما كانش ما اخبت منه. وصدقوني تاكدوا باللي راهم مزورين حوايج بزاف وحنا ما على بالناش. مي دوكا رانا مضطرين حين نبحثوا في كل شيء. هذا الجنس هذا اللي جابته العصابه العلويه سي اون بوند دو مافيا تاع سرقه تاع قطاع الطرق.
راهم خلقوا بشر في هذه المنطقة هذه، سبحان الله، بشر اللي ما يشبهش لجميع البشر هادو. يعني نقفلوا الحدود ونزيدوا نديروا سياج ونزيدوا نطلعوا نديروا البيطون ونقفلوا على قد ما نقدروا. راهم فريمون سورتو لا بيريود تاع كوفيد راهم صعروا والدم ما يشدم. الكوفيد كانوا مخبيين خباو دولة اللي تشوه وتخبي خباو على شعبهم، حتى لي مالاد بالكوفيد حتى انتشر هكا. والله مهما يكون، مهما ما نقدرش نقول يستاهلوا ولا نشتم فيهم كيما شتموا فينا حنايا. فريمون النسبة تاع الكوفيد راهي في الفوق خلاص، وربي يجيب الشفاء مهما يكون، بيس كاينين ناس مظلومين في هذه مهلكة تاع العلويين. هلكت شعبها وهلكت شعوب أخرى، هلكت مهلكة. هذه نقول لك، هذه المهلكة هذه أنا نعتبرها دعوة الشر للجميع المسلمين. أنا 100%. سبحان الله، راه النبي بريء من هذه المهلكة، بريء، الدين الإسلامي راه بريء من هذه المهلكة، من الشيء اللي شفناه من هذه المهلكة وقاعدين نسمعوا فيه. قسما بالله غير الإنسان يعود ما يرقدش. من هادو ما نرقدوش، هادو بشر، حنا هادو جيراننا. سبحان الله. نهضروا على الفتن، كنا نقولوا غير إبليس المروك راه زرع فتنة كبيرة، مي ماشي مسألة فتنة برك، راهي فريمون الداخل واش كاين عندهم في هذا الشعب، هذا الجنس هادو من الحم وعظم فيهم الدم يمشي وفي عندهم قلب. جو بونس با. يا ملك، يا مهلك يا محمد، لاسمك غالي ومربطك خالي. أراك ربيت الجنس اللي ما يشبهش للأجناس. خلاص السمك وما منعش السمك الله يسترنا على هذه. ربي قاعد يسخط في في الأمة هذه، قاعد يسخط فيها. يا ربي نزل علينا رحمتك وبعدنا كون جات الجزائر نقدروا ننقلوها. الله يبارك، ما غير راهي قاره نقدروا ننقلوها ونروحوا فريمون، نروحوا لاوروبا، ما نقعدوش خلاص من الجنس هذا ننقلوا. فريمون الانسان ما لقاش واش يقول. انا والله درك ما نقدر نرقد، امبوسيبل. هادو جيران هادو، الله يسخطهم ربي ان شاء الله، كيما سخطهم يزيد يسخطهم اكثر واكثر. المهم ابقاو على خير وان شاء الله. يعني فريمون ربي يزيد ما نعرف ينزل رحمه، يعني برك باه منعوا من هذا البشر الدايوت. هيا بقاو على خير، تصبحوا على خير خاوتي.